عملات اعتيادية ربما فيها كلمة ها هنا أو هناك يعني ترمز إلى احترام تلك الأماكن، لكن الشرك الأعظم الذي ورد في بعض الأبيات التي ذكرت ينافي هذا الاحترام بالكلية. هذا يدعو إلى أن يكون هناك يعني يكون عنوان المحاورة شيئا مختلفا عما دعي إليه. لا يقال الشعر أو علاقة الشعر بالمناسك أو بالحج، لأن هذا موضوع مختلف تماما. نحن ها هنا أمام شاعر جاهلي يتحدث عن قضايا مادية محسوسة في أماكن يعرفها العرب ويتحدثون عنها كما يتحدثون عن ذي جنة ولا المجاز أو عكاظ. والمفترض إذا أردنا أن نتحدث دائما، إذا وضعنا عنوانا بعلاقة الشعر بالحج، فلا بد لنا كمسلمين أو لا بد لنا نحن المسلمين أن نتحدث عنه عبادة فيها توحيد لله، وما شعور الشعراء أمام هذا، وكيف ينظرون إلى الحج عبادة يتقربون بها، لا إلى ما ينظر إلى مثلا جارية أو يشتري مثلا غرضا أو يماحك بائعا أو هذا ليس يعني مقصود في المقام الأول في حديث الشعر عن الحج. ولهذا يعني لا يعني مثل هذه المعاني إذا أردنا أن نجعلها يعني منبعا أو طريقا لسياقات الأدب الإسلامي، يجب أن نتحدث عن هذه المعاني التوحيدية وعن معاني إقامة ذكر الله عز وجل في تلك الأماكن، ولا يشغلنا النمط التوثيقي عن مثل هذه المعاني. شكرا للدكتور حبيب على هذه المداخلة. لكن أريد أن أوضح أولا المظاهر الشكلية في الأبيات. هو رجل تعرض عليه الفتاة الغزل فيتحفف عن الغزل لأنه نوى عبادة، ويكفي أن نقول أنه نوى عبادة وأنه يحترم هذه العبادة، فهي يتفق مع المفهوم الإسلامي في هذا الجانب، إنه يطبق مفهوم فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال، إنه يطبق هذه الآية بكل حذافيرها، فهي يعني في جانب روحاني في هذا الموضوع. الشيء الذي أريد أن أوضحه وسأقوله ولا أبالي أن يخالفني فيه من يخالفني، أن القضايا الإسلامية في صدر الإسلام لم تتناول بشكل موضوعي. فأنا بحثت في التراث الإسلامي عن قصيدة واحدة تقال في شهر رمضان أو عن الحج، فلم أجد قصائد يا دكتور. فعليك أن ترجع في التراث وتنظر هذا الشعر الأموي والعباسي وعصر الراشدين، كل ما جاء من شعر في الحج وفي الرثاء كان يأتي كغرض إضافي أو من خلال أغراض أخرى كالمدح والرثاء والغزل. أما قصائد كاملة فنتيجة الوعي الثقافي في عصرنا ومن بداية عصر النهضة بدأ الشعراء ينظمون قصائد كاملة في هذه الموضوعات. وعليك أن تنظر في التاريخ وتتأمل في العصر الأموي والعصر الإسلامي، لا تجد قصيدة كاملة على رمضان ولا على الحج على الإطلاق، وأنا أراهن على ذلك. شكرا لك. أنا أولا أشكر ما كتب، وهو يعني دائما الدكتور محمود يتناول موضوعات بإفاضة ويعطي الموضوع حقه. أنا لا أقول أن موضوعه لا يستاهل المعرض، لكن الذي أعتب عليه أنه لم يراعي الوقت، لأن الوقت محدد له في ربع ساعة أو ثلث ساعة كما قال عريف الحفلة. فلو أنك اختصرت الكلام عن ما جاء في شعر النابغة لنصل إلى الموضوع الأساسي كان أكثر فائدة لنا. أما ما يعني تحديتنا به فنحن ما حدا نقدك بهذا. لا لم تفهم ما يريد. ما حد قال إن هناك في الشعر الإسلامي يعني عصر الراشدين والأموي والعباسي هناك قصائد مستقلة عن الحج، ما حد قال. لكن نحن كنا نتمنى هذه غلبة المعلومات عندك، لم تراعي الوقت ولذلك حرمتنا الوقت يا دكتور. الدكتور بدأت بس أكمل. تفضل. محدد لك الرجل عريف الحفل ما بين ربع ساعة هو الحكم بيننا. نعم. محدد لك بين ربع ساعة وثلث ساعة. تمام. حديثك انصرف كله عن الحج عند النابغة. نعم. فإذا الموضوع الأساسي لم تتناوله. أنا ما أخذ عليه غير عدم موازنة الوقت، ما أكثر. تمام. بدأت في 8:05 وانتهيت
في 9 إلى 10 دقائق، فأنا أخذت ربع ساعة كما هو الوقت المحدد. طيب لكن ما تناولت الموضوع أنا اخترته، أنت لم تحدثني موضوعا من الأصل، كنت أتكلم في موضوع حول المشاعر والشعر، واخترت جانبا لأبرز أن شخصية من التراث ليس بيننا وبين شمس الدين اتفاق على موضوع بعينه، هو الحديث عن الحج والمشاعر، فأردت أن أبرز هذا الجانب من الشعر الجاهلي لأقول إن الشعر الجاهلي أيضا عني بهذه القضية. لا الدكتور محمود فقط يحيلنا إلى كتابه حتى نقرأ معه. إن شاء الله. تذكر اسم كتاب الدكتور؟ أنا أعد به. عن الحج. إن شاء الله. يعني هذه مقدمة إن شاء الله سيتبعها. إن شاء الله هو سنستضيف الدكتور محمود في إن شاء الله يقدم لنا حول الموضوع. مداخلة على موضوع نحتاج إلى ورقة تقديم. داخل علي علي على الموضوع بس كلمة. تفضل. إذا تكلم كل حال محمد هذا الفرق. دقيقة لو سمحت، طلبنا تقديم أسئلة أوراق حتى يكون القضية منتظمة، فلم نحجر على أي شخص يقدم أوراق. تفضل أستاذ. كنا ننتظر أن نسمع من بعض الإشارات عن الطقوس والعبادات التي تقام في الحج، باعتبار أن الجانب اللي اخترته والذي اختاره هو موضوع الحج في الجاهلية، وإنه كان الأمر كله حول إشارات من خلال أيامين، يعني يريد نابغة أن يؤكد أيامين أو بالاعتذار أو كذا، أو بعض الإشارات إلى ما يحدث مع ذلك، ولكن يعني لم تتعرض إلى أي شيء من بعض الطقوس. طبعا العرب يعني يقدسون الحج من زمن سيدنا إبراهيم على ما فيه من ضلالات، ولكن أنا ما أعلم، ولكن حتى يعني كان بهالمجال أنه كانت تأتينا ببعض الأشعار التي تشير إلى بعض طقوس الحج في الجاهلية. سيدي الكريم، العرب كانوا يتحرجون من رواية ما يخالف عقيدتهم، فضاع كثير من الشعر، فلا ينقلون لنا مظاهر وثنية واضحة في هذا المقام في التراث. أشكر الدكتور محمود. أنا صريح باللزوم. والآن جاء دور الشعر والشعراء ليعبروا عن مشاعرهم تجاه الحج والمشاعر المقدسة. سنبدأ مع سعادة الأستاذ حيدر البدير الشاعر ليقدم لنا ما يراه. تفضل يا أستاذ حيدر. طبعا الذي لديه مداخلات يمكن يدفع بها هذا المعنى. لديه مداخلات. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم. بالطبع القدوس أخي وصديقي وأستاذي. انتظر. ما أفضل عليك، ولكنه من قبيل يحقد عليك. والسبب أنني سبقته بشيء واحد في الشعر، فقلت له يا دكتور سبقتني في 10 أشياء وسبقتك في شيء واحد، فلماذا هذا الحقد؟ هذا الحقد يعبر عنه بأشكال منوعة، منها أنه يدعوني إلى حفل فيه ناس مشهورون جدا بالإبداع الفني وبالفصاحة العالية، كما سمعتم منهم تسمعون من حبيب، وأنا أشكرها على هذا المستوى، فهو يريد أن يجعلني ضعيفا إزاءهما، وليس لي إلا أن أقول اللهم إني أشكر إليك ضعف قوتي وقلة تحيلتي واقتداء باب المدح بما يفيد. هذه قصيدة جعلتها على شكل موشحات. تعرفون إخواني أن الحاج عادة بعد أن يفرح بما أكرمه الله به من الحج ويعود إلى بلده يحاول أن يأخذ هدايا مسافر مصاحف وما إليها. فخطر لي أن أقول للحاج كل شيئا آخر، وجعلت هذه النصيحة على شكل هذا الموشح فعساه أن يروق له. الخطاب للحاج: جاءك العفو فخذه باليدين وفؤاد واضح والمقلتين، نلته ينهل نورا كالنجين أيها الزائر أرض الحرمين، إنه الفوز المرجى فتنا. الله قد قبست النور من غار حراء، فهو هاديك صباحا والمساء، وهو أفراح ومسك ودعاء،
وهو في القبر وفي البحث نجاة، فاز من فاء إليه واتبع. موعد الحج دنا فاستبقت أنفس من كل حد أيقنت أنه الفوز، فلبت واشتكت شوقها وابتسمت إذ أنشدت إنما الآتون نبذ الحرام. أمة جاءت تليها بين عينيها يلوح الحرم، أنت فيهم ضامر محتجم بشرته حين قال الزمزم قطرة مني فلا يبقى الله. سجدة منك على الأرض الطهور سوف يبقى كسرها حتى النشور. منحة تربو على مرض الظهور وهي أكواب من النعمى تدور فاتخذها للمراقي سبلا. أيها العائد من أرض الحجاز تضحك الفرحة فيه حيث جاز بالذي نال من الغنم وحاز. أنت بالشكر ستزداد وفاز فاصطحبه تلقه خير الأمان. من تمام الشكر أن تدعو الأنام للذي أهداكه البيت الحرام حين أسقاك الهدى جاما فجام. فرح بالنور عن الناس الظلام يهتدي الناس ويخطب الحمام. أيها العائد قد حاز اليقين فهو في حصن من الله حصين. محنة الإنسان دنيا دون دين فاهد الإسلام أقواما عمين تصلح الأهداف وتهدو الأكرام. قل إذا أمسيت واهتف الصباح إنما الإسلام للناس الفلاح. إنه السب وسيما والنجاح فادعوا يأتوا بآمال انفساح يملأ الأرض نداها والسماء. ديني الإسلام قد كان وما زال للناس الطريق الأقوما. قد وهبناه الغوالي والدمع مذ رأينا الموت فيه مغنما واستبقنا حازما والأحزما. إنني قلت فقولوها معي للبرايا في الجهات الأربع وحده الإسلام ينجينا فعي وأنا المنشد حتى تسمعي مسلما أحيا وأقضي مسلما. هذه القصيدة سوف أطرقها عن الكعبة الزهراء. هي كعبة بدوي الجبل الشاعر الشهير شاعر عظيم جدا وأنا أحب شعره لا شخصا لأنه كان إسلاميا يرجو أن يكون قد مات على الإسلام. دائما هو شاعر عظيم رغم أنه غير مشهور. دائما بدوي الجبل يذكرني بشكيب أسلام يذكرني من جانب ونختلف من جانب. جانب التذكر أن كليهما ينتهي به إلى فرقة محسوبة على الإسلام وما هي أسلام. شكيب أسلام من الدروز وبدوي الجبل من الإسلام. لكن شكيب أسلام استطاع أن يمتلك جناحين قويين. أحب الإسلام أحب العرب أحب الدين أحب القرآن فسمى على أوهام قومه وخزعبلاتهم وطار وعاش مسلما حرا حقيقيا عاش ومات وهو من أعظم المدافعين عن الإسلام. بدوي الجبل يلتقي معه رجال ويختلف رجال. يلتقي معه أنه أحب الإسلام تشعر في ديوانه أن أحب الإسلام وأحب الرسول صلى الله عليه وسلم وكتب فيه شعرا عظيما ومجد عمر بن الخطاب علما أن الأقليات الباطنية تكره عمر بن الخطاب كراهية عمياء ومجد بني أمية وهذا أيضا من أعجب العجب. فقلت إذا هذا الرجل فطرته النقية جعلته يقترب من الجوانب الإيجابية في هذه الأمة فاقترب من الإسلام ولكن بقايا الفكر الباطني فيه لم يستطع أن يرتفع به فظل بين إسلامه وكفره حتى مات. ونرجو أن يكون والله أعلم ولا أدخل الله له الخير. إن له قصيدة اسمها الكعبة الزهراء هي في القصيدة الأولى في ديوانه وقد أهداها للملك فيصل رحمه الله. وفي هذا الإهداء لا شبهة للنفاق قط لأن الملك فيصل كان بين يدي الله عندما أهداه هذا. والقصيدة ملأى بالإيمان الحقيقي والشوق الحقيقي حتى قلت لعله أسلم وعسى أن يكون
وهناك بيت فيها أرجو أن يغفر الله لهم. يقول عن المسلمين عندما يقعون في مشكلة فيعالجون المشكلة بمشكلة أسوأ، فيقول عنهم تداووا من الجلة بجلة وخلفوا وراءهم الإسلام خير ضريبة. والله أشعر أنه في هذا البيت كأنه لم يبيع محمد الله. على كل حال هذه القصيدة كتبتها على وزن قصيدتي وحكيتها، وأرجو أن تقترب قصيدتي من آفاق قصيدتي على لهفة من صبوة ووجيل وشوق لحوح ظامئ ورحيل، وحيلت إليها قبل جسمي للمنى وهن حسان من هدى واضربوني وأسري على برق يجوب يدنا لأدرك منها كيف شق مصير وهملا وقد علمتها من رفاعتي وحين استوى عودي وحين مشيبي وأسكنتها قبل الجوامع الموجدي فكانت شلى عمري ونور دروبي وكانت أمامي في صلاتي وخلوتي وفي الربعين أنبذ وحين هي الكعبة الزهراء جم عطاؤها بدان إلى نعمانها مذهبيني الصوت ما أنخت بها بعد العناء ركائبي فبادرني سيل لها بهبوبي وهل فحياني فأهرقت دمعة تسابق فيها فرحتي ونحيبي سجدت وكحلت المآقي بشربها وقبلته 7 فأتبع ركوبي وقال هنا الفوز الذي عشت تبتغي فخذه كما ترجو بالنور وتكرمني الرؤيا بأفيح مرشد ندي رخيل عنوتين خصيل من الجود والصفح الجميل ورحمة كظل مذاب بالشهاد سكوبي دعوت بروحي والفؤاد ومقلتي وقبل لساني خالقي وحسيبي وقلت وآمالي إليه نواظر أدعو وإن الرمل عبد ذنوبي أناخت على عقلي وقلبي وأعظمي وعرضت لصحبي والغدات عيوبي ورحت إلى نعمان منها فإنها فواقر غالت جيئتي رأيت نجاتي في الهروب بتوبته ولكن إلى رحماك كان هروبي فرحماك يا غفار جئتك نادما وفي يقين أن ستدخل عقوبي ومرمت ثواني كنت جذاب بعدها وثمة صوت كالملاك مجيبي يقول لك البشرى فربك قابل متى وفتى مهما أساءني فأبصرت آمالي حسانا دواني كأيك ضحوك المقلتين قشيبي لأن رجائي فيه فوق مخاوفي وأثر به من قادر ووضوء فأورق عودي بعد طول جفافه وأشرق وجهي بعد طول شحوبي وجادت لي النعمى ودانت لي المنى فعدت إلى نجواي عود طروبي أردد حمد الله دون ملالة لفرحة محبوب وروح أبيه هو الحج باق كالزمان وأهله جديدا قديما دون أي مريض ويرتد في يوم من السلم باسم وآخر مثل الغاشيات عصيبي لقد قام إبراهيم يدعو له الدنا فكان صداه الضخم زحف شعوب قوافل شتى وحد الله بينها فكانت حبيبا يحتفي بحبيبي وكانت إخاء مثل عالية الضحى طهورا كمزن في الغداة صديقي قوافل كالتاريخ تمضي ولا تني وليس بها من حسنة النور تسير ترج الأرض رجا كأنها كتائب جيش حافل ولجيبي يكاد الثرى من تحتها يلج الثرى من الخوف في عسف يمور رحمي تجوز المدى تلو المدى تبتغي القرى وتقطع في صبر يطول دوبي مهالك لم تصحب بها الذئب نفسه وتثوي بها الغربان الملاحي وغاض بها نار وحارت أدلة وصبت عليها الشمس بحر لهيب ولكنها تمضي على رغم ما بها
بخط جوال سابق ووثوبي فقد هون المأمور صعب ذنوبها فعادت كروض في الرضيع رضيع. مضت وهي لا تأمن تسير بها المنى تلبي بصدق شفة غير مشهور إلى ربها ترجو نداه ورحمة مداها سهوب تنتهي بسهوب. فلما رأى البيت الحرام دليلها وبشرها هبت هبوبا تسوي لتسجد للرحمن شكرا وفرحة بإقبال أبواب ولمح أميلي وزال العنا منها سريعا وغولت هناءتها تحتال بلا حدود. نظرت إلى قومي فثارت مواجعي وهم بين كرب مؤذن بكروبي. لقد ضللتهم في الحياة مبادئ مزورة من كافر وكذوب ومن كاره للدين أعماه حده ومن حائر ضل الهدى وشعوب ومن بائع للشرق والغرب نفسه ومن ثائر متفرعن وصليب. فواعلم تاه وفيه محمد ومن مثله من سيد ونجيب بأيمانهم نوران ذكر وسنة فما بالهم في حيرة وخطوب. إذا محنة ولت رماهم بغيرها ضلال صديق أو كياد تداووا من الجلة جلة وخلفوا وراءه الإسلام خير طريق. ويرضون من بتيه وحيرة إلى أختها كالنار ذات شبوب. ولكن وإن تاب وأجلب واغل على دار من طامع ورسول لهم موقف آت كما يصنع الضحى هو النصر في يوم أغر قريب وأقسم إني قد رأيت وعوده وروق سلام أو وروق حروب. سيهديه للإسلام والثأر والحمى وللأهل من مرد رجوه وشيبي صلاح وسعد والمثنى وخالد ومليار ميمون الرواحي وطوبي. دعوتك ربي قبل نفسي لأمتي فقل لهما يا رب خير مجيبي لنا حسن ظن فيك يا رب واسع فأجزل ثوابا يا أجل الله اللهم امين. ما شاء الله. نشكر أستاذنا الشاعر الكبير حيدر الغدير على هذا الإبداع. موسيقى مسابة ووصف دقيق جدا المعاطف المتعددة. فسعيد بكم أستاذنا الكريم. الآن ندعو سعادة الدكتور حبيب الطيري ليقدم لنا أيضا ما لديه في هذه. أنت مسحت الآن مسحت. أنا أعرف مكتوب أو جيد يضيعني. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد فكانت هذه لفتة طيبة أن يقام مثل هذا اللقاء لنسعد بسماع مثل هذا نتلاقى شيئا لأن نفس كل مؤمن تخفق مع قرب هذا الموسم العظيم وتتحرك النفوس وتتحرك الدواعي إلى أن يذكر هذا حتى لو على الذين لم يتهيأ لهم أن يقصدوا هذه المدارج الطاهرة. والحقيقة أنا اخترت ماذا أقدم لأن عندي قصيدة طويلة حديثة العهد وعندي أيضا قصائد أخرى قديمة، لكنني أحببت أن أختار لكم قصيدتين قصيرتين الحجم ليستا بكبيرتين ولكنهما كتبتا في وقت متقارب قبل حوالي أكثر من 20 سنة وأنا إذ ذاك من 3 سنين بالمناسبة. كنت قبل البلاد الواحد. هذه قصيدة كتبتها في الشوط إلى البيت الحرام، يعني كنت في عام 1410 في العام العاشر بعد 400 قد تعودت مع مجموعة من
الأحباب أن أقصد الحج في كل سنة، وفي تلك السنة بعينها أعددت العدة للحج، ولكن لم يتهيأ يعني منعني مانع قائم جدا، وسار الأمر كما يعني لا إشكال، حتى نزلت صبيحة يوم النحر لآخذ بعض الصحف من باعة الصحف، وجدت العنوانات الكبيرة على الصحف: الحجاج يفيضون من عرفات، والله ما ملكت دمي في المحل. وكتبت هذه القصيدة في ذلك الوقت وقلت: زمر أقبل الحجيج وعاقته العوائق فبكى وأبكى، دموع على الخدين منك سوافح. هذه رسالة إلى بيت الحرام. دموع على الخدين منك سوافح، وجرح على القلب المثقل قارح. ألا أيها البيت العتيق تحية إليك على الأيام، ما ناح نائح سرت نحوك الركبان، من كل وجهة قد ابيضت الأثواب، والقلب صالح يؤمون نحو البيت، تهمي عيونهم كأن مدار العين فيهن ناضح، ينادون يا لبيك لله سعيهم، فتسمعهم تلك الجبال النواطح. إلى الله يشكون الهموم سريرة، ينادونه إلى الله يشكون الهموم سريرة، يناجونه رباه والليل جانح. لك الملك يا رب السماوات كله، تضج بها بين الضلوع الجوانح. لك الحمد يا رباه ما طاف طائف ومسح بالركن اليماني ماسح. أتيناك نستجدي إلى القرب زلفة، ونهفو بقلب أثقلته الفوادح. أتيناك في رق الذنوب رقابنا، وما واحد إلا وعان مقامح. فغفرانك اللهم كفر ذنوبنا، ومن علينا بالذي أنت مانح. سقى الله أنحاء المشاعر ديمة من المزن، حتى يمتح الماء ماتح. وأسبل من أفضاله فوق أرضها، فنال من الإنعام غاد ورائح. كأني في تلك الربوع ملبيا مع القوم، حتى يبلغ القرب طامح. لدى الكعبة الغراء طاب مزارها، أتاها من الناس الكرام الجحاجح. ففي عرفات الله يمحون حوبة، لها في صميم القلب لذع يراوح. وفي المشعر القدسي مدوا أكفهم، أيا رب في الأعتاب تأتي المنائح. فإن كان جسمي نائي الدار عنكم، فلم تبعد القلب المشوق المطارح. فيا أيها السفر المخبون في غد، سيبلغ جنات المعين رافع. ثم هيا الله حجا في السنة التي تلي، وكتبت أبياتا في منى يوم النحر، حينما أفاء الحجيج من المشعر الحرام بعد أن وقفوا في عرفة. فكتبتها، وبالمناسبة أتيت بمسودتها، لأني لم أجد الصورة التي نتجت بعد ذلك، وهي نشرت بالمناسبة في مجلة المجتمع الكويتي. لله هذا الجمع كيف أفاء، موج البحور تدفقا وعطاء، هشت لمقدمهم منن واستقبلت هذا الضياء، توهجا وسناء جاءوا يحفهم الجلال وقد سنت أرواحهم، ملأوا الفضاء نداء، فاضوا على الوادي المبارك مثل ماسل السحائب، بهجة ورواء لبوا بأعظم رغبة وشدوا بها أحلى نشيد، جاوز الجوزاء ملأت قلوبهم الندية رغبة لله، وامتاحوا النداء ثناء، عجوا وثجوا صادقين طلابهم رضوان ذي العرش الكريم جزاء. عجوا وثجوا صادقين طلابهم رضوان ذي العرش الكريم رجاء. يا جمعنا القدسي أهلا بوركت خطواتكم، ترجو الرحيم جزاء. ما أجمل الركب الكريم يحفه تكبيره، يطوي الدروب هداء. هذه الربوع الطاهرات مشاهد ملئت عظات، تعمر الأحناء. يا من رأى هذه المشاعر حينما تبقى من الجمع الكريم خلاء، يترحل الحجاج عن عرصاتها فتكاد أن تبري الدموع بكاء. إني أحب منا
وأهفوا نحوها شوقا وأمساحوا الجنان بهاء. والسلام عليكم ورحمة الله.